بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في الدرس الثالث من دورة السي. في هذا الدرس إن شاء الله سنتعرف على كيفية التعامل مع المتغيرات. أنواع المتغيرات: هناك النوع عدد صحيح طبيعي، عدد حقيقي يقبل الفاصلة، هناك حروف أو كاركتير، وهناك مصفوفة. نبدأ بالأعداد الصحيحة الطبيعية. أو لتعريف متغير نعرف المتغيرات داخل الدالة من، أي الدالة الرئيسية. إذا لتعريف متغير مثلا عدد صحيح نستعمل الكلمة int تدل على أنه عدد صحيح طبيعي، أي النوع، ثم اسم المتغير مثلا نسميه a. هكذا يتم تعريف عدد صحيح لا يقبل الفاصلة. لتعريف عدد يقبل الفاصلة نستعمل النوع float، نسميه مثلا f. لتعريف متغير يقبل قيم حروف واحدة أي كاركتر نستعمل char، نسميه مثلا ش. لتعريف مصفوفة تقبل قيمة نصية، لأن في لغة السي ليس هناك متغير قيمة نصية، إذا نستعمل مصفوفة نوعها char، نسميه مثلا name، ونجعل العدد مثلا العدد 10. إذن هكذا يتم تعريف المتغيرات: النوع ثم اسم المتغير. الآن لإعطاء قيم لهذه المتغيرات نضع اسم المتغير تساوي ثم القيمة مثلا 12 بالنسبة للعدد الصحيح. بالنسبة ل f نعطيه مثلا 12 فاصلة، يعني نستعمل نقطة فاصلة 7 مثلا لإعطاء قيمة حرفية للمتغير الثالث، مثلا نعطيه a كبيرة عفوا. والآن النيم حاليا نعطيه هكذا. سنتعرف في الدروس المقبلة إن شاء الله كيفية التعامل مع المصفوفات. إذن هكذا يتم تعريف المتغيرات ثم إعطائها قيم. يمكن بدل جعل A12، إذن نضع تعليقا بهذه الطريقة. يمكن نأتي إلى هنا ونكتب تساوي 10، وهنا تساوي 12.7، وهنا نعطي قيم بنفس الطريقة. إذن لإظهار هذه القيم نستعمل الدالة التي تعرفنا إليها في الدرس السابق، وهي الدالة printf. الآن مثلا a المتغير a مثلا كم يساوي a تساوي، إذن هنا نستعمل pourcentage. إذا كان المتغير عدد صحيح طبيعي int نستعمل الدي، نستعمل هذه الصيغة، وهنا نضع اسم المتغير وهو a. إذن عند الاطلاع على النتيجة يقول أن هناك printf، أي print كتبت بشكل مغلوط، إذن دي. إذن النتيجة هكذا a تساوي 12. تمام. لإضافة مثلا f تساوي نستعمل pourcentage f، ونضيف مثلا الفاصلة هنا ونضع اسم المتغير f. هذه إن كانت مثلا بهذه الطريقة. المهم هذا pourcentage d تعوض ب a، و pourcentage f تعوض بقيمة f.
نطلع على النتيجة. إذن F تساوي 12.7 و A تساوي 12. إذن إظهار قيم النص، قيم الحرف كاركتير، نستعمل مثلا اش تساوي، هنا نستعمل بورسنتاج سي، أي سي دليل على كاركتير، حرف واحد. نضع اسم وهو عفوا هكذا. إذن تساوي أ. نعود للنص كي لا تتداخل النصوص، هكذا تساوي. ولإظهار قيمة name نقوم بالنسخ واللصق. إذن نكتب مثلا my name is، هنا نضع إذا كان مصفوفة من الحروف نستعمل S أي string، وهنا نضع اسم المتغير الذي هو name هكذا. إذن وبهكذا تكون النتيجة كالتالي my name is رشيد. إذن نستعمل الطريقة التالية لتعريف المتغيرات، نستعمل هكذا لإعطائها قيم سواء بهذه الطريقة أو هذه الطريقة، ونستعمل الدالة printf لإظهار القيم. إذن نكتفي بهذا القدر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.